السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. هاد لا فيديو مخصصه للفلوريستيك وبالضبط الفورمول فلورال. اول حاجه، شنو هي الفورمول فلورال؟ هي واحد لا ريبريزونطاسيون de la morphologie d'une fleur sous forme de formule. Elle indique le nombre de pièces florales en groupe de lettres précisant la nature des pièces présentes dans une fleur et leur nombre. يعني formule florale هي واحد الريبريزونطاسيون كيكون عندنا لي لتر يعني اللي كتعبرنا على لي بيس فلورال، وكيكون وحدها لي نومبر يعني شحال ديال دوك لي بيس اللي كاينين اون بلوس ديال دي الرموز، بعض الرموز اللي كيعاونونا نفهموا اكثر. لي سامبول اللي كيكونوا في الفورمول فلورال كاين اس بي او و سي، هادو هما اللي مهمين، هما اللي كيكونوا في الفورمول فلورال: سيبال، بيتال، ايتامين، كاربيل. وباش نكملوا الفورمول فلورال كيكونوا حوايج اخرين كنضيفوهم لهاد لي سامبول بربع، حيت هما بوحدهم ما كافيينش. هاد الحوايج اللي كنزيدو هما الفوكابولير. يعني ضروري الا حطيتي غير دوك الربعه ما غاديش تفهم شي حاجه على البلانت، ضروري نزيدو شي حوايج اللي كيعاونونا نفهموا شويه لا بلانت، بحال لي بارونتيز. Les parenthèses قالك pour indiquer que des pièces florales sont soudées entre elles. يعني عندنا لي كاربيل، مثال اللي حطيت هنايا الكاربيل ليبر كنحطو ديك اكس كتعني النومبر، يعني اكس كاربيل هذه في حاله ليبر. الا كان سودي كنديرو الاقواس، وهذا الشيء كينطبق على لي بيس فلورال كاملين الاخرين. يعني اين فوا يكونوا ليبر ما كنديروش الاقواس، الا كانوا ليبر الا كانوا سودي كنديرو اقواس. بالنسبه لو تري قالك pour préciser la position de l'ouvert، تري واحد الخط كنديروه لتحت ولا الفوق، تحت ولا فوق النومبر ديال لي كاربيل. يعني مثلا عندنا دو كاربيل، يا اما نديرو لو تري لتحت ولا الفوق. شنو اللي كيخلينا نديرو لتحت ولا الفوق؟ هو البوزيسيون تاع لوفر. كانت لوفر سوبر كنديروه لتحت، كانت لوفر انفير كنديروه الفوق. يعني بحال متعكسه باش تعقلوا عليها. اوفر سوبر الخط كاين لتحت، وبالنسبه لوفر انفير الخط كاين الفوق. بالنسبه لا لتر تي هي pour désigner les tépales. حنا كنعرفوا في الفورمول فلورال كيكونوا لي سيبال ولي بيتال. هادشي الا كان لي بيريونت ديفيرونسيي. لي بيريونت هو لونسوم ديال لي بيتال ولي سيبال. الا كانت البيريونت ديفيرونسيي كندويو على سيبال و بيتال، اما الا كان عندنا ان ديفيرونسيي كندويو على تيبال وكنكتبوها هكاك، النومبر ديال تيبال وحدها تيبال حدها تي. انفيني كنديروها الا بغينا، الا كان عندنا واحد النومبر كبير بزاف وما بيناش نكتبوه، اصلا ما عندناش الحق نكتبوا واحد النومبر كبير، كشاش كنديروا لانفيني. وكاين شي مرات كنديروا ان الا ما كانش كبير بزاف. لانفيني خصو يكون بزاف élevé، un nombre élevé ولا indéterminé de pièces. بالنسبه لو تيب دو سيمتري ريبريزونتي تيب سيمتري عندنا جوج، يا اما اكتينومورف يا اما زيغومورف. اكتينومورف كنديرو مدوره صغيره وحد تحت وسط منها زائد، ولا مدوره صغيره وسط منها مضروب. علاش كنديرو هاد الزائد ولا مضروب؟ الا رديتو البال هما زائد راه فيها جوج خطوط. لاكتينومورف كتعريف ليها هو عندنا دو بلون سيمتري ولا اكثر، وزائد ومضروب فيهم جوج ولا اكثر. داكشي اللي كنقصدو بها باش تعقلوا عليها. بالنسبه للزيغومورف عندنا العلامه ديال مقسوم وهي فيها خط واحد، هادشي كيعني بلي زيغومورف فيها ان سول بلون دو سيمتري. هادوك كطريقه وباش تفهموا اكثر. بالنسبه للحاجه السادسه، si on observe deux ou plusieurs verticilles ou deux pièces florales, on peut en l'indiquer sous la forme d'une addition. 2 plus 4 étamines signifie qu'il y a 6 étamines en tout, mais 2 d'un groupe et 4 d'un autre groupe. بحال المثال ديال لي براسيكاسي، يعني كاين شي مرات كيكون عندنا جروب مختلفين عندهم اختلاف، يا اما جوج سوداء وجوج لا، ولا جوجات كبار وجوجات صغار. كنمثلوهم بهذه الطريقه، كنديروا العدد تاع الجروب الاول زائد الجروب الثاني وكنحطوا حداهم البياس فلورال اللي معنيه بالامر. في هذه الحاله عندنا 2 زائد 4 ايتامين، وهذه القضيه كنسميوها تيترادينام الا بيتو زعما كسميه. وكاينه حتى ديدينام الا كاين عندنا دو جروب، كل جروب فيه 2، يعني 2 زائد 2 ايتامين.
و هكا وهذا الشيء كينطبق على لي جروب، على لي بيس فلورال كاملين، ماشي غير لي زيتامين، يعني لي تيبال و لي سيبال داكشي كامل. انا امثله البغاسيكاسي عنده 4 سيبال، 4 بيتال، 2 بلس 4 ايتامين بلس 2 كاربيل. نبداو باول وحده. عندنا 4 سيبال نون سودي، 4 راه لو نومبر باين حدا اس سامبول ديال السيبال، و نون سودي ما عندناش لي بارونتيز. 4 بيتال نون سودي نفس الشيء. ليتامين اون دو جروب، عندنا 2 زائد 4 ايتامين، دونك دو جروب. علاش فرقناهم؟ حيت عندنا 2 كبار و4 صغار، داكشي علاش كنكتبوا 2 زيتامين اون دو جروب، وكنكتبوها بديك الطريقه. عندنا 2 كاربيل سودي لوفير اي سوبر، 2 كاربيل نومبر باين سي كاربيل، وعندنا لي بارونتيز دونك سودي، ولوفير سوبر الشرطه راه هي كاينه لتحت من النومبر. بالنسبه للياسي عندنا 3 تيبال بلس 3 تيبال بلس 3 ايتامين بلس 3 ايتامين بلس 3 كاربيل. علاش كنعاودوا دوك لي تيبال؟ حيت عندنا 2 سيكل دو تيبال ليبر، عندنا 2 سيكل، داكشي علاش كنفرقوهم ليبر، ما عندناش لي بارونتيز. نفس الشيء بالنسبه لليتامين، 2 سيكل ديتامين ليبر. و عندنا 3 كاربيل سودي اون بوزيسيون سوبر، عندنا 3 باينه الكاربيل، وعندنا سودي لي بارونتيز اون بوزيسيون سوبر. راه الشرطه نورمالمون خصها تكون لتحت، غير ما درتهاش نسيتها. بالنسبه لي غوزاسي عندنا 5 سيبال 5 بيتال بلس ان ايتامين بلس ان كاربيل. وبالنسبه لهاد لي فورميل فلورال اللي كندير، يا اما كيكونوا تاع نسبس، ولا كيكون مجموعه تاع لا بلوبار دي لي كاركتيرستيك اللي كيتمتاز بها لا فامي. 5 سيبال ليبر، عندنا 5 بيتال ليبر، un grand nombre d'étamines، وعندنا نفس الشيء un grand nombre de carpel. هاد لا فورمول ابسط ما يكون، ما فيها حتى شي سوداء ولا شي حاجه، كلشي ليبر. بالنسبه لي سولوناسي عندنا 5 سيبال 5 بيتال 5 ايتامين و 2 كاربيل، وعندنا الاقواس والمعقوفات 5 سيبال سوداء حتى كاينين لي بارونتيز، 5 بيتال سوداء نفس الشيء كاينين لي بارونتيز، 5 ايتامين ليبر مي سودي افيك لي بيتال. هنايا كنلاحظوا بلي زدنا واحد الحاجه جديده اللي هي المعقوفات. بالنسبه لي بارونتيز يعني فاش كيكون لي بيس مثلا لي تامين ما بين لي زيتامين كاين سودي، ولكن فاش كنزيدوا معقوفات يعني عندنا دي بيس فلورال مختلفين مسودين مع بعضياتهم، بحال هاد الحاله لي تامين سودي مع لي بيتال. بالنسبه لي كاربيل عندنا كاربيل 2 سودي. وشكرا، نتمنى يكون هذا الشيء واضح. الى فيديو اخر ان شاء الله.